بسم الله الرحمن الرحيم. أكثروا من عتابي بعد لبس الحجاب، بت من قولهم في حيرة واضطراب. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. أكثروا من عتابي بعد لبس الحجاب، بت من قولهم في حيرة واضطراب. حدثوني فقالوا مذ لبس الحجاب خانك السعد، عودي حرة كالسحابة. ولكن كيف أنزعه؟ قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سل المنام. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، ويغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال. حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون. لن ينالوا من إبائي، إنني رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي خلف خير الأنبياء. إن لي نفسا أبية، إنها تأمى الدنيا، إن دربي يا أخي قدوتي في سمية. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال. من هدى الدين اغترافي، نبعنا أختاه صافي، دربنا درب العفاف، فاسلكي لا تخافي. دين الفضيلة ليس يرضى بالرذيلة، يا ابنة الدين الجليلة أنت للعليا سليلة. باحتجابي باحتشامي أفرض الآن احترامي، سوف أمضي للأمامي لا أبالي بالملام. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي،
وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال. فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجور الأوحال واصعد في السماء، فاهجور الأوحال واصعد في السماء. فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجور الأوحال واصعد في السماء، فاهجور الأوحال واصعد في السماء. لن ترى يوما ونجمك ونجمك آفيل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما. أسجد القنديل واشعل واشعل همة، واركب الأهوال مهما مهما أظلما. ترتقي في العزم دوما، شامة في الناس رمزا، فارتقي في العزم دوما، شامة في الناس رمزا. فارتقي في الخير وارقى أفقا، فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجور الأوحال واصعد في السماء، فاهجور الأوحال واصعد في السماء. فارتقي فارتقي في الخير وارقى أفقا، وارقى أفقا. من يهم المجد يجري أدمعا، تحت جنح الليل ليلا معتما، من يروم المجد يجري أدمعا، تحت جنح الليل ليلا معتما. أو يثير النقع في وجه العدا، في وجه العدا، إن للجنات سحرا محكما. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سل المنام. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، ويغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنام. حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون. لن ينالوا من إبائي، إنني رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي خلف خير الأنبياء. إن لي نفسا أبية، إنها تأمى الدنيا، إن دربي أخي قدوتي في سمية. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سل المنام. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، ويغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي.
الحساب يا ربي لن أبالي همتي مثل الجبال أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال حاولوا أن يخدعوني صحت فيهم أن دعوني سوف أبقى في حصوني لست أرضى بالمجون لن ينالوا من إبائي إنني رمز النقاء سرت والتقوى ضيائي خلف خير الأنبياء إن لي نفسا أبية إنها تأمى الدنيا إن دربي يا أخي قدوتي فيه سمية فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي.